وذلك للحجاج. نسأل الله تعالى لهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. والناش نحكي السلف واحد. اللهم بارك لنا في حجاجنا في حجنا وفي حجيجنا يا رب العالمين. نعم. صليت على رسول الله. اللقاء السابق كنا قد توقفنا عند نواقض الوضوء أو انتهينا من نواقض الوضوء، واليوم إن شاء الله نتحدث عن موجبات الغسل. موجبات الغسل، يعني متى يكون الغسل واجبا، متى يجب الغسل. قال في موجب الغسل وهو بفتح الغين وضمها لغة سيلان الماء. سيلان الماء على الشيء مطلقا، والفتح أشهر كما قال النووي في التهذيب، ولكن الفقهاء أو أكثرهم إنما تستعمله بالضم، بمعنى أنه يقال الغسل ويقال الغسل. اللغة الفقهية المشهورة يقال له الغسل ولا يقال الغسل، لكن في اللغة هي الأشهر الغسل، لغة الأشهر هي إيش؟ الغسل. أما في اصطلاح الفقهاء الأشهر هو إيه؟ الغسل. قال وشرعا الغسل هو سيلانه، يعني سيلان إيه؟ الماء على جميع البدن مع النية. يعني موضوع النية هو الذي يميز غسل العبادة عن غسل العادة، الاستحمام والتبرد وما إلى ذلك. فالغسل شرعا أو اصطلاحا هو سيلان الماء على جميع البدن مع النية. قال والذي يوجب الغسل 6 أشياء، منها 3 تشترك فيها الرجال والنساء، وهي يعني الأمور التي يشترك فيها الرجال والنساء: التقاء الختانين بإدخال الحشفة ولو بلا قصد. يعني الإدخال، إذا أدخل الرجل ذكره في فرج المرأة وجب عليهما معا ولو لم يحصل إنزال، مجرد الإدخال. قال التقاء الختانين بإدخال الحشفة ولو بلا قصد. ثم قال إذا أدخله في فرج من امرأة ولو ميتة، يعني حتى لو كان الإدخال في فرج امرأة ميتة يجب الغسل. ولو كان على الذكر خرقة ملفوفة ولو غليظة، يعني حتى لو كان هنالك خرقة أو عازل على الذكر وحصل الإدخال مع هذا العازل أيضا يجب الغسل، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل، أي وإن لم ينزل، بمجرد الإدخال. وأما الأخبار الدالة على اعتبار الإنزال كخبر إنما الماء من الماء فمنسوخة. يعني هنالك حديث يقول إنما الماء من الماء، يعني إنما يجب الغسل إذا نزل الماء. يقول العلماء عن هذه الأخبار ما لها منسوخة، جمعا مع قوله صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل. في هذا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يوجب الغسل بمجرد مجرد الإدخال، ولم يشترط نزول الماء لوجوب الغسل. ولكن في حديث آخر قال إنما الماء من الماء، فهنا العلماء قال هذا الحديث إما له منسوخ، ولكنني أستبعد أمر النسخ. نحن لا نلجأ إلى النسخ إلا إذا تعذر الجمع. النسخ آخر ما يلجأ إليه الفقهاء. لذلك قال ابن عباس قال إن معناه أنه لا يجب الغسل بالاحتلام إلا أن ينزل، وهكذا يجمع بين الحديثين. حديث إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل هذا محمول على الجماع، وحديث إنما الماء من الماء هذا محمول على على الاحتلام.
وهذا الجمع أوجه والله أعلم. لأنه القاعدة الفقهية تقول إعمال الكلام أولى من إهماله. إعمال الكلام أولى من إهماله. فبقدر ما يمكن أن نعمل الكلام هذا إهماله هذا أولى. إذا قلنا بالنسخ احنا أهملنا الكلام، مش هيك؟ القاعدة تقول إعمال الكلام أولى من إهماله. الجمع بين الحديثين فيه إعمال للنصين. النص الأول نحمله على الجماع، والنص الثاني نحمله على إيه؟ نحمله على الاحتلام. إذا تعذر الجمع نلجأ إلى النسخ، لأن يعني المبالغة في أمر النسخ حقيقة يعني قد اعترض عليه كثير من الفقهاء، وهنالك مبالغة في أمر النسخ. كثير من الفقهاء يقول هذه منسوخة وهذه منسوخة وهذه منسوخة. المنسوخات قليلة جدا، المنسوخات قليلة جدا. حتى نثبت النسخ لابد أن نعلم أيهما أسبق. فكيف قالوا بالنسخ ولا يعلم السابق منهما من اللاحق؟ لذلك الأوجه والله أعلم والأصوب أن يقال أن الحديث الأول محمول على إيه؟ على الجماع، وأن الحديث الثاني محمول على إيه؟ محمول على الاحتلام. فهذا أصوب والله أعلم. ثم قال بعد ذلك: فلو أدخل حشفته أو قدرها من مقطوعها في فرج بهيمة أو دبر كان الحكم كذلك، لأنه جماع في فرج. يعني الشافعية يقولون أن الإيلاج أو الإدخال يوجب الغسل في فرج امرأة ولو ميتة، بل قالوا ولو فرج إيه؟ ولو فرج بهيمة. لابد إيه؟ لابد من الاغتسال. عليكم السلام. ثم بعد ذلك قال: السبب الثاني لوجوب الغسل ألا وهو إنزال إيه؟ إنزال المني. إنزال المني من موجبات إيه؟ الغسل. بداية قلنا اللي هو الإدخال، مجرد الإدخال يوجب الغسل ولو لم يحصل إيه؟ إنزال. السبب الثاني اللي هو إيه؟ إنزال المني، يعني خروج المني ولو لا يوجد إيه؟ ولو لا يوجد إدخال. قال: والأصل في ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الماء من الماء. وكذلك عن أم سلمة قالت: جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: إن الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ قال: نعم إذا رأت الماء. إذن مجرد الإدخال يوجب الغسل ولو لا يوجد إنزال، لكن إذا لا يوجد إدخال لا يجب الاغتسال إلا إذا حصل إيه؟ إنزال. نزول المني يوجب الغسل، سواء كان نزول المني يعني بفكر، أم كان نزول المني بنظر، أم كان نزول المني باستمناء، أم كان نزول المني باحتلام، أم كان نزول المني بمداعبة أم جماع. لا بد إيه؟ من الغسل. لأنه خروج المني عند الشافعية حتى ولو بلا شهوة. عند الشافعية سنأتي على ذلك بعد قليل. خروج المني عند الشافعية يوجب الغسل ولو بلا شهوة. ولو حمل شيئا ثقيلا فخرج منه المني ولو بسبب مرض